Bienvenue à nouveau. Du coup, deuxième question, ils ont demandé créer à partir du tableau T un tableau V indexé selon le code barre. يعني غادي نديرو دابا واحد لا ستركتور اللي غتكون هي ستركتور اخرى ياك اللي غدير لينا هاد الخدمه اللي بغينا. دوكو غنزيدو هنا واحد لا ستركتور نسميوها struct. غتكون تقريبا لا ميم بحال هادي. غير ما غاديش يبقى عندنا بلاصة هادشي غنديرو int index حيت غنخدمو خصنا لانديس والكود باغ. يعني دابا غنديرو واحد الطابلو في غيكون فيه غير لانديس والكود باغ. غنسميو هاد لوتي باغ اكزومبل كود باغ اكزومبل، علاش لا. وهنايا غنجيو نديرو واحد لا فونكسيون غتكون هي لا فونكسيون لا فونكسيون باغ اكزومبل نسميوها شي حاجه، نسميوها نسميوها puisqu'on va remplir la table V. Table V. صافي. table V. la table V دابا اش غتروتورني؟ غتروتورني واحد الطابلو struct، ولكن هاد الطابلو غادي يكون كود. يعني الطابلو من لو تيب كود ماشي لو تيب برودوي. و في لو تيب شنو غادي نصيفطو ليها كوم بارامتر غادي يكون هو الطابلو تي struct produit تي ايطوال. و خصنا عاود حتى الطابلو في نصيفطوه ليها struct code ايطوال. يعني خصنا نكريو الطابلو في ونصيفطوه، يعني باش يكون عندنا داك الطابلو اللي هي في. وهنايا خصنا لا طاي انت ان هو لا طاي اللي هي لا طاي ديال لا طاي ديال الاخر ديال الطابلو لي طابلو بجوج. دوكو ابارتيغ من هادشي غنقدروا نكتبوا واحد الكود. واحد الحاجه نسيتها يمكن غتكونوا فكرتوا فيها ولاحظتوها. هو كنت قلت قبل بلا ما كنديروش لي بارامتر في الاخر في لي نون ديال لي بارامتر في الديكلاراسيون، مي هنايا عاد كنديرو. اوكي في الكود اش غنديرو نورمالمون؟ اش غنمشيو غنكوبيو شاك يعني شاك شين دو كاركتير كاينه في التين كوبيوها في. يعني غادي نديرو واحد الانت اي اللي غيبوكلي for i égale à 0 i inférieur à n i plus plus. اش غنديرو بهادشي؟ غادي نديرو واحد لا فونكسيون اللي كتسمى str copy اللي هضرت عليها في لا بريزونطاسيون. str copy في البلاي ليست الاخرى غتلقاو هادشي. يعني اش غنكوبيو وفين غنكوبيو في vi.cp. اش غنكوبيو ti.cp كود بار. و l'index vi.index il va recevoir quoi? Il va recevoir l'i اللي راحنا فيه. Bien, très bien. Sinon, on va retourner quoi? On va retourner v اللي هو هذا اللي تصيفط قبل. C'est bien. Voilà, la fonction واجدة. هنايا درنا لا فونكسيون طابل في. غير هو واحد الحاجه، هاد الان اللي غنخدموه خص يجينا منين؟ خص يجينا لوجيكمون منين خص يجينا من المين.
الان غادي نجيو نديرو هكا، نجيو نديرو هاد طابل في باغ اكزومبل تي في باغ اكزومبل الان، يعني خص يكون عندنا ديجا هنايا هادشي غيكون في غوسوا هادشي، يعني خص يكون ديجا عندنا هنايا الان. دوكو خصنا ضروري بلا خطرنا نديرو انت ان بوان فيرغول، نديرو هكا. دوكو هاد الان اش غنديرو؟ هاد الشيء، هاد لا كيسيون اللي كنا درناها هنايا قبل في الفونكسيون اللي قبل، فوالا هاد لا فونكس، هاد لا كيسيون اللي كنا درناها هنايا ما غتبقاش، نديروها نديروها هنا، نديروها في المين. علاش هادشي؟ غير باش نخدموها في دوطخ فونكسيون. وهنايا في التي غنعطيوها الان، هاد الان اللي غنديرو هنايا غنعطيوها لها. وهنايا فاش غنجي هنايا الديكلاراسيون غومبليغ غنزيدو واحد الانت، وهنايا في الغومبليغ غنزيدو انت ان و ابارتيغ مبقيناش محتاجين لهادشي غنديرو هنا انت ان صغيرة باغ اكزومبل. فوالا تو مارش بيان. الا جينا نجربو هادشي نديرو F8. اوكي كاين شي ايرور. يعني نسينا هنايا الاخر اللايبراري ديال الاخر ديال strcpy include string.h. كاينه شي ايرور اخرى. undefined الفي خصنا نديفينيو حتى هو، يعني خصنا نديرو struct code étoile v، و نجيو نديرو في الاول في غوسوا نفس القضيه اللي درنا في خصنا واحد لا فونكسيون ديال لا لوكاسيون صراحه، لوكاسيون نديروها احسن ونتناو حيت كنالويو بزاف لا ميموار، وغنعطيوها لا تاي ديال لا لوكاسيون اللي هي ان باغ اكزومبل. ديكو غنمشيو نديرو هاد لا فونكسيون الوكاسيون وغنسميوها الوكاسيون في باش نفرقو بيناتهم. ديكو هنايا غادي نقول لكم درت دو فونكسيون جداد. هاد لي دو فونكسيون غيكونوا امبورطون شويه، هما الوكاسيون في و الوكاسيون تي. يعني بوغ الوي داك ليسباس هذيك مالوك ما غاديش نبقى انا نديرها اشاك فوا نبقى نكتبها، صافي غندير فونكسيون وحده نبقى نعطيها شنو بغيت دير ليا وديروا ليا. يعني بغيت تالوي لا ميموار طاي ان، صافي هي غتالوي وغتروتورني واحد لو تيب اللي هو نفس لو تيب اللي دخلت ليها، نفس لو تيب ديال في مثلا غتروتورني ستراكت كود. بالنسبه للتي غتروتورني ستراكت برودوي ايطوال ستراكت كود ايطوال. بالنسبه لهنا انت ان هو داكشي. و اون فوا كنالوي ديك لا ميموار ان فوا السايز اوف داكشي اللي بغيت نالويه، كنشوف واش فريمون تالوات، يعني واش سينو غادي يكون في ايكال نول وتما لا ميموار بلان. تما لا ميموار بلان سينو راه غادي افونسي وغيروتورني الفي ديالنا، وهنا غيروتورني عاود تي ديالنا. يعني دابا شنو؟ يعني دابا في المين ديالنا
شنو غنديرو غير في الوكاسيون في ديريكتومون. وحتى التي اللي نورمالمون في الفونكسيون رومبليغ، شنو مشينا درنا في الفونكسيون فوالا، درنا هادشي بلا ما نديروه دابا. هادشي اللي درنا غنحيدوه، علاش؟ حيت صافي راه كاين واحد الفونكسيون اللي كدير هادشي، يعني هادشي غنديروه في المين حسن، وغنعطيو هاد الطابلو واجد في رومبليغ. يعني غنمشيو غنديرو تي غوسوا الوكاسيون الوكاسيون تي، وشنو الاخر الان، البارامتر هو الان. دابا اون فوا صافي راه تالوا الوينا في والوينا كلشي، في غادي غوسوا شنو غوسوا تيبل في و تي في و ان، داكشي هو هذاك. دابا غادي نديرو اف 8 فوالا، سافونس سافونس سافونس. غادي يقول لنا برودوي رومبلير باغ اكزومبل، نقول ليه 2 سافونس سافونس بي 1 13 A بي 2 16 E. نديرو F8 F8 ونشوفو دابا الفي، نشوفو شنو فيها في في. نديرو الانسبكت اوبجكت فوالا، في فيها الأ اندكس 0، واللي بعدها غادي يكون فيها اللي بعدها غادي يكون فيها البي اندكس اندكس 1. يعني صافي داز داكشي، يعني خدام هو هذاك. بويسكو كنشوفو هنايا سي بي اندكس في هاد، دابا هادي سي اون ادريس ميموار. هاد لوفسيت اللي كنت كندوي عليه هو هذا، سي اون ادريس ميموار فيها هادشي. في هاد لادريس ميموار 49 دي 4 بالاكزاديسيمال، شنو غتلقاو هاد ستركتور اللي كتكتب هكا في السي بي عندها هادي، وفي الاندكس عندها هادي. درنا لا لوكاسيون